السلام عليكم المتابعين ديالي العزاز على قلبي، تحياتي واحتراماتي لكم وتحياتي للمغاربة داخل الوطن وخارج الوطن، وتحياتي لوليداتنا، تحياتي للامهات ديالنا، تحياتي للعزاز ديالنا. ان شاء الله يا ربي هذا النهار عندي واحد ال commande وليني ما غيعذبنيش الصراحة الله، عنديه غير المولاه لهنا وهو اللي غيدير له l'emballage، هو اللي غيصيفطوا لولادو لبرا ياكلوا وليداتو بالصحة والراحة. دابا ان شاء الله يا ربي بديت نتعامل دابا مع الرجال، دابا مع الرجال وليني الرجال شوية يبقاو يتشطروا. خلينا اختي سعيدة بشحال، خلينا بشحال، خلينا بشحال. تحياتي للعيالات، العيالات ما يتشطروش معايا ولكن تستاهلوا كل خير. ضروري من الشطارة، ضروري الانسان من العوض. انا اللي بغيت نقول لكم والله العظيم وربي يشهد عليا، الا كنبيع لكم بالبيع اللي في الحانوت، البيع اللي في الحانوت وفي الزنقة والله ما نعبي تا ريال. انا هنا كنزيدكم على فلوسكم، كنزيد مثلا الليمونات، كنزيد شوية الهريسه، كنزيد المزاود البلوطه، المزاود خضر، هذا ما نزيدهم انا من عندي. والميزان وافي والثمن ديال الحانوت وبرا transport، انا اللي كنمشي في ال transport، انا اللي كنخلص، انا اللي كنضرب تماره في السخره. المهم انا اللي كنتسخر برا، ما حتى شي مقابل، ما عندي حتى شي مقابل. انا بحال اللي كنتسخر لوليداتي ولا كنتسخر لخوتي ولا كنتسخر للعائلة ديالي. هذا الشيء اللي دايرة ببالي وهذا الشيء هو القصد ديالي. هذا النهار عندي واحد ال commande. تحياتي للناس ديال الجهة سيف والناس دريافه وداك الشيء. دابا ان شاء الله يا ربي هاد السيد عندي له انا السخره، هو غيصيفطها لوليداتو، هو اللي غيدير لها l'emballage ماشي انا. عنده كيلو د الخليع ديال الزيت البلدية، ها هو كيلو. انا اللي دا شي حاجة كنقول ما كنزيد ما كنقص. وكيلو د الخليع وكيلو ديال الخليع، جوج نصوصه، من حيث غيدوق وليداتو وداك الشيء. ها هم فينهم، ها هم فينهم. واللي دا شي حاجة بصحته، اللي دا شي حاجة بالصحة والراحة. وهذا الشيء اللي نقول لكم. اهلا الحاج. ان شاء الله ما صيفطتني شي في الواتساب. لا انا بغيت تدخل لي شنو قصتك وانا نقيد لك. ديري رد التليفون الواتساب، انا نستناك وقول لي شنو كاين. يلا يلا انا نستناك باش ما نخرجش. يلا يلا متابعين ديالي وجاكم الخير عليا. هذا commande اخر عاود ان شاء الله يا ربي. تحياتي للناس الحسيمه، هذا عاود الحاج الحسيمه يقولوا ويلي ويلي على الحاج. هذا ال commande ديال الحسيمه هاد جا دابا ان شاء الله. دابا نشاركوا معكم. هذا ماشي ال commande الحسيمه، هذا ال commande ديال الناس ديال كرسيف، وان شاء الله يصيفطوه لولادهم لفرنسا ان شاء الله يا ربي. كما قلت لكم وريتكم الخليع، وعنده كيلو 2 كيلو ديال الزيتون بلدي. ها هو اللي غيدير غيعدل لولادو كلشي في الطويصات وداك الشيء. هذا غنديه له غير للدار. ها فينو وبيدو الزيتون مشرط بلدي محمض بلدي. شوفوا على زيتون، شوفوا زيتون بلدي محمض بالليمون البلدي. شوفوا على ليمون، شوفوا على زيتون كيحمق. شوفوا على زيتون، شوفوا على زيتون. وهذا عاود 5 يطرو الزيت كما قلت لكم. تبارك الله من الحيث تبان لكم بحال اللي كحلة، هي تبارك الله خضرها. شوفوا تبارك الله خضرة، تبارك الله خضرة بحال علوانه. وعنده يا لاله الشريحة، عنده الشريحة. هاد الناس عنده الشريحة. شوفوا الشريحة، ها هي الشريحة، عنده الشريحة هاي فيني. وعنده طاسه ديال السمن ديال الكيلو. وعنده طويصه ديال السمن هاي فيني. وعنده وحده صغيرة قلبي يعطيها له، ما حتى من غيعطيها. هاي فيني ان شاء الله يا ربي الحاج تاكل بالصحة والراحة وليداتك ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله هادشي غنديرو له غير في الشاكوش. هادشي غنديرو غير في الشاكوش، وهو اللي غيعدل هاد الصخيره لولادو، هو اللي غيعدلها له. انا واللي غيعدلها لوليداتهم ان شاء الله وياكم الصحة والراحة ان شاء الله يا ربي. ديك الميكا اللي كنت هي عندي. راها صبر بلاتي. المتابعين ديالي كما قلت لكم تبارك الله سكت الفيديو وجلست نقيد ال commande عود ديال مولاه. ها هو فينو تبارك الله ما شاء الله. ها تبارك الله يا ربي، خصو الزيت، خصو علوانه، خصو تبارك الله كل شيء ما شاء الله يا ربي. والله تعالى وتبارك تكونوا مرزاقين عليا يا ربي، واللي عنده شي امنية الله يحققها له يا ربي. وهذا الشيء اللي كاين دابا كما قلت لكم، هاد الصخيره ديال مولاها ياكلوا بالصحة والراحة ان شاء الله يا ربي. غنهزها وغنديها لمولاها للدار، هو اللي غيعدلها وغيصيفطها لولادو يا ربي. هذا الشيء اللي كاين. تحياتي واحتراماتي لكم المتابعين ديالي العزاز على قلبي. تبارك الله وصل على النبي. هذه علوانها باين الشغل، هاي فيني وهذيك الزيت تبارك الله. كيفاش هي دايرة ما شاء الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب. وهذا من البيادة تبارك الله. تبارك الله وصل على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب ما شاء الله. ما شاء الله. المتبعين ديالي راه عمرت هذا الشيء تبارك الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب. شوفوا تبارك الله الزيت كيفاش النية. تبارك الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب ما شاء الله. خضراء الزيت تبارك الله. شوفوا الزيت تبارك الله خضراء، وهذه علوانه، هذه علوانه، وهذا الشيء اللي كاين. وهذه الزيت الحيله هاي فين في السطال، وهذه وفي القراعي وفي كل شيء ما شاء الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب ما شاء الله. تبارك الله باش نبين لكم الكاميرا مزيان. ها انتم تبارك الله والصلاة على النبي ما شاء الله. داكشي مزيون الصراحة الله. المتابعين ديالي العزاز على قلبي، كما قلت لكم الارسال لجميع المدن داخل الوطن وخارج الوطن. هذه السخيره ديال مولاثاء، وهذه السخيره د مولاثاء، وهذه السخيره د مولاثاء. ان شاء الله يا ربي ياكلوا بالصحة والراحة. وراني في الفيديو قلت عديت بالواحد وسلمت عليكم، وبصحتكم وراحتكم. وتبارك الله وصل على النبي. كاين الزويته، كاين السمن، كاين كل شيء تبارك الله وصل على النبي. ما نقول لكم شي واحد الزيتون كيحمق. هذا الكحل الجديد، هذا جديد، هذه جديدة، وهذه مسلله. هذا زيتون جديد، هذا زيتون جديد كنقولوا بحال المسلاله مهرسه، وما بغيناش نحمضوها بزاف. هذه مازال شوية مراء وما بغيناش نحمضوها بزاف باش تبان جديدة وكتبان. هذه عاود كاينين هما ليها كياكلوها، هذه كاينين هما ليها. وهذه مسلله عاودها تبارك الله تبارك الله والصلاة على النبي ما شاء الله. ايوا كما قلت لكم، كنتمنى تفرجوا في هذا الفيديو وتشوفوه. مرحبا والف مرحبا. هذا واحد المزاود ما تشبعش منهم، كنقولوا لهم البلوطه. كلشي كاين الحمد لله، كلشي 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 كاين تبارك الله، كلشي تبارك الله كاين. ها والنقاوه والدنيا غزاله، وواحد الشتا ما نقول لكمش تبارك الله والصلاة على النبي. ودابا ان شاء الله انا غندي هاد السخيره لماليها، وهذا الشيء اللي كاين. تبارك الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحبيب. شوفوا شوفوا، تبارك الله، الدنيا غزاله، تبارك الله، ما شاء الله. متابعين ديالي العزاز على قلبي، كما قلت لكم ها الصخير هاد مولاها هذا بغاو غير هاد الناس تبارك الله، تا هما عندهم زيتون، عندهم كل شيء، غير بغاو يزيدوا تبارك الله، تا هما وخيرهم وخميرهم. تبارك الله داو السمينه، داو الخليع ريجم والاخر، داو هاد الزيتون محمض على اليد كيحمق، داو زويته باللياء هاي فيني تبارك الله ما شاء الله. الزيت ما نقول لكم شيء، وياكلوا بالصحة والراحة. واول حاجة داو الشريحة، داو واحد الشريحة ما نقول لكم شيء كي دايرة غزاله، بصحتهم وراحتهم، وهذا الشيء اللي كاين وبصحتكم. وكنتمنى اللي شاف هذا الفيديو يبارطاجيه، يتفرج فيه من الكامل، وشجعونا الحمد لله يا ربي على الخير، شجعونا على كل شيء. وكما قلت لكم انا ما كان ديت ريال برا، غير كنتسخر، هذا الشيء اللي كاين، وبالصحه والراحة. اللي كان شي حاجة بصحته وراحته.